كله from KSA، الحمد لله سعودي 100%. شغل الوطن ما بيفقر. تكلفته كاملة 1000 ريال سعودي. وانت شو فارقة معك؟ اشتري بقرة. حياتي انت، لانه البقر داشر بالطرقات على مين يشيل. طب هذه حاجة حلوة انه السعودية الآن ما شاء الله تبارك الله من الدول الأولى في السياحة. السياحة شيء مهم جدا، وبتعتبر بكثير من الدول مصدر دخل رئيسي، حتى أهم من النفط أحيانا. لكان السباحة كتير مفيدة للجسم. غير انها بلد الحرمين. لك الله يطعمك الحج والنوز راجعة. غير انها بلد الحرمين. سكاوت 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 سكاوت، علي ما علي هي الارض لو إلها لسان تحكي لحتى رفعت عليك دعوة تفريق، صح ولا ما صح؟ انت اول. لا، الناس حاسه حاله تطور، حاله انفتاح، حاله حب، في حفلات. بعد كانت حاله شوية السعودية بس كانت بلاد ناس بتروح تزورها عشان الحرم والحج والعمرة. دلوقتي لا، الناس بتروح تصيف، تروح تحضر حفلات، تروح تحضر فعاليات. أمتنع عن الإجابة. بحب خبركم يا سيدي باني انا بزواج شخصي اشرفت على المقابلة، والاجابات كانت كلها حسب الاصول. لا والله ما شاء الله تبارك الله الستات ماخذين حقوقهم، بالاخص الحمد لله احنا كوطننا، لا ما شاء الله تبارك الله الحقوق كل حاجة في صفنا. مثل ما قالوا لنا اذا بدك تعبر عن رايك لازم تعرف حقوقك. انا حقوقي ما بعرفها، ما عم يطلع معي غير الواجبات، واجباتي حافظه بصل. يعني بالعكس شايفه انه حقوقنا كاملة كلها محصلينها. يا اخي الحكومة بتحبنا، شو الحكي؟ عراسي الحكومة بتحبنا لانه احنا من يومنا شعب الحمد لله ذويق، بنحب الموسيقى، بنطلع بنخرج، بس ده الشيء ما كان ظاهر للكل. والله عنا عصافير، طول عمره عنا عصافير يا زلمة، بس عمي بو نايف ما كانش يخلينا نسمع. فالآن أنا lady، مرأة. حط ايدك على شوارب، خلص على الثقة. حلو المرأة تكون أنثى. شيء حلو كله منك يا ديما. أنثى متكاملة، عبارة عن لوحة فنية متكاملة. ايه مواصفات الأنثى المتكاملة؟ شكلا ولا مضمونا ولا صفاتا؟ كله لازم يكون balance بيناتهم كاملين، شيء واحد ينقص انتهى خلاص. لانه هي شغلة التوازن ما اخذناها بالدورة. الستات العربية والمرأة العربية مقصرة في حق أزواجها؟ لا أبدا أبدا لا. شو وين وجوده؟ قصر الحمار معه. لا والله لا لا، بالعكس أنا أعرف ستات بيوت من أحسن ما يكون، ما شفت منهم أي تقصير. وهالزبايل المنشورة قدام البيت ناطرة مين ينظفهم؟ ولك العمى في عيونك ما عندك حس المبادرة. بعلمك كيف بكنسوها، جيبي هالمقشة. ها هيك بينظفوا قدام البيت، شايفة كيف؟ هيك بينظفوا، هيك بينظفوا. العمى في عيون عيونك إذا صحيح. احنا من يومنا شعب الحمد لله ذويق. ما شاء الله على هالعيلة، الله يحميكم. هلا كلكم هاي سعودي 100%. طبيعي. نص حزني ضحكنا. العمى العمى صح.